عندهم هاجانا وشتيرن وارجون. ايش؟ هاي تنظيمات صهيونية. الله يلعن الشاعر اللي شفتك وعرفتك فيها. ولا تخوني ولا قلبك ولا تخوني. غص بالك وبال لي أمنك. عمران وقال المي ينسحب السيل. انت متأكد شفته؟ متأكد شفته بعيوني. اسمعني يا الله، اسمعني يا حبيبي. تحيا الوحدة العربية، تحيا الوحدة العربية، تحيا الوحدة العربية، تحيا الوحدة العربية، تحيا الوحدة العربية. ساعات لما شفتك أول مرة وثاني مرة ما أدري وش صار لي. أحمد نقولها ثور تقولي حلبو، ما سويت إشي بس ما ودنا نجاكي. والياس وش يقول؟ على فكرة فكركم كثير قريب منا، جاي بالنص بين القومية والشيوعية. أميرة ما بتخصك بإشي. الواضح يا سلطانة من حكيك إنك بتهدديني. انفذ بجلدك، هاي فرصتك الوحيدة. انت عايز الجيش بتساندنا. مرعي مرعي. لا عفوا، بس يعني انه كيف يا ابونا بدك تساعدني يعني؟ بدبرك عن طريق الكنيسة، بس يا جريس لازم عاد تصير تيجي على الكنيسة، ولازم تقوي إيمانك عاد. بصحة أميرة، بصحة السمكة. بدك تبيع سلاح؟ زي ما تقول شباري وفشك وجنادات وأي نوع من السلاح الخفيف. بس الأصول الاثنين ورا. وأنا ما حدا يقعد حدي. أميرة حطي الكلب حده. وأنا لغيرك يا بعد عمري. بكرة لما تروح على عمان راح تتغير كل حياتك، هدومك ودارك وروحاتك وجياتك. وإن شاء الله ربنا يعطيني مصاري واشتري سيارة، ومش راح أخلي مكان اللي أخذك عليه مشان تشم الهوا على القدس ورام الله وكل مكان، مشان أنسيك همك. وولد ما ودنا نجيب ولد. هذا الموضوع عليك انت، بس علي أنا وعلي أنا كمان. أقول لك اثنيناتنا. ليش بعدتي؟ اللي بيستحي ما بيجي ولاد. شكله جريس اجا. شو اللي جابه هذا هسه؟ لأنك بتستحي. إذا قلت لك إني بطلت أستحي بقول لك خليه يستنى للصبح.
حط من هالحمر ابو جميل، لا تبخل. تكرم. جريس، اهلا اميره، كيفك؟ زعلانة منك. انا ليش؟ لأني شفتك بعمان وما حكيت معي. انا؟ ناديت لك وما رديت علي. بجوز كنت ماشي وما سمعتك. كنت بتسولف مع صاحبك، شو اسمه؟ شو بدريني عن مين بتحكي؟ حطي له اسم من عندك، مش انت دايما بتعطي للناس اسماء؟ طب ليش ما زرت ماما؟ ماما؟ شفت كيف صرت احكي؟ تعودت عليها، مرات بقول ماما مرات بقول يمه. عسل طالعه من ثمك مثل العسل، ضلي قوليها. طب امتى بتيجي لعندنا؟ باجي خلص تحكيش، اليوم تيجي وتتعشى عندنا وانا اللي حسوي لك العشاء. والله وسارة تعرفي تساوي يا اميره. بسوي كل اشي. طيب توكل، يلا تخاطر، تعال. انت بكيف على السلافه بهالقعده؟ كيف شايفني لبسها؟ والله مليح يا استاذ. شوفي يا سعدة، هذا بلبق على رجلك تمام. أنا ألبس هذا؟ تلبسي هذا، ليش لا؟ أنت ما بتشوف النسوان؟ كل واحدة منهن لابسة كعب هالقد طوله. بس أنا مش متعودة. بكرة بتتعودي. أحمد، أنا دائما أشوف النسوان لابسات مثل هذا الكعب وأقول كيف يعني ما بيوقعن. قلت لك يا سعدة متعودات، وأنت بكرة بتصيري زيهن إن شاء الله. شو بنقصك؟ لا أنا ما رح أصير مثلها. بتصيري زيهن، قسي. هذه ضيقة على رجلي، ما ودي إياها. شو ما ودك إياها؟ لو سمحت حط لنا هذول بكيس. حاضر، تؤمر أمر. شكرا. اسمع يا سعدة، أنا اليوم عازمك على الغداء وعلى حسابك. على حسابي؟ على حسابك. بس أنا عمري ما رحت المطعم. ليش؟ هو زيدان عمره ما عزمك على مطعم؟ عمري ما طلعت من داره غير على الحارة. لا، من اليوم طالع بدك تروحي وتيجي وأعزمك ونروح وين ما كان. وبعدين معاك يما، انت بدكش تبطل قرايه؟ اي عينيك يما، مش مكفي المدرسه وهسه بدك تقرا في الجامعه ولسه بتقرا يما. زهقاني وما شو بدي اعمل؟ قوم روح تشلق طشي. طشيت، ما خليت محل الا رحته، وما خليت صاحب الا زرته. طب شو اقول انا اللي قاعده بين 4 حيطان فرفطت روحي. طيب شو رايك اما اقرا لك شوي من اللي بقراه؟ شو تقرا لي؟ هذه روايه اسمها مدام بوفاري. لا فك عني بديش. طيب تعالي من غير الموضوع. شو رايك احكي لك عن الاشتراكيه؟ شو هذه؟ الروس يعني. اي هذه الشيوعيه. شو هيك سامعه فيهم؟ ولا يما هذول ملحدين. طب انت مين اللي قال لك؟ اسمع الناس تسولف. بس هذول الروس يما ناس كويسين، بكفي عمرهم ما استعمروا ولا بلد، مش مثل الانجليز دايرين من بلد لبلد. الانجليز يكسر خاطرهم يابا، شو بكره سيرتهم. خلص عاد، بدي اخليك تصيري شيوعيه. شو مش عاجبك؟ فضنا من هالسيره يما. شفت أميرة بنت سلطانة؟ شفتها. شو مالها؟ شفت الكلب اللي معها؟ ولا شو لابسة؟ ولا عليها البنت بذخت هي وأمها. طب ليش؟ هيك بس لأنها بتلبس مثل أهل عمان. ولا عليها هي خلت شاب في البلد إلا وتغاوت قدامه، عملت مثل أمها زمان. وزي ما بيقول لك المثل، طب جرعة ثمها بتطلع البنت لأمها. أيوة مين؟ خليك أنا بشوف مين. شوف يما. أيوة جاي. وهتكون مش عارفني. ولك بطرس؟ هلا بطرس. منيح اللي عرفتني. شو اخبارك؟ الحمد لله. اي انا اللي عرفتك. الله يسعدك. كيف حالك؟ الحمد لله. والله زمان. شايف؟ حي الله تفضل. يا الله. واخيرا شفناك، اخيرا طل القمر. هلا بطرس افندي، اهلا وسهلا. كيف حالك يا خالتي؟ نورت. اهلا وسهلا. تفضل. تسلم. اهلا وسهلا. كيف حالك؟ نورت الدار يا بطرس. بوجودك الله يسعدك. زمان عنا. شايف والله. خلنا اروح اسوي لك شاي. لا بعدين اقعد هسه، مشتاق لك ومن زمان ما التقينا.
ما انا حظي ما ركب على حظك، كل ما اجي ازور امي بلاقيك برا البلد. اي بس انا لما اجي بسأل عليك، مزبوط يا خالتي؟ والله يما بيسأل، والله الاستاذ بطرس بيسأل والله ما بيقصر. طول عمره ما بقصر بطرس. تدري مين شفت وانا جاي يا خالتي؟ مين؟ أميرة. أميرة؟ لقيت بقينا بسيرتها هي وكلبها. قال شو؟ قال مسميته ماكس. وكمان. بس بدك الصحيح، بنات بلدنا لما يتغندرن ويلبسن على الموضة أي بصيرن أحلى من بنات عمه. كيف عاد لو انك تشوف شهلة منها تتغندر ولا تحط حمرة، اي والله بتصير زي البس الماكل ولادها. ها وانت يا جريس شو اخبارك؟ شو بتقرا هالايام؟ بقرا بمدام بوفاري. كتاب تاريخ هذا. اكيد عن اوروبا والعصور الوسطى. سمعت بيها مدام بوفاري هاي. والله يا خالتي بطرس مقضي شغلته وعملته هالقرايه. بس تدري عاد لو اهلنا فتوا علينا قد نص المصاري صرفتوهن على جريس كان صرنا نحكي انجليزي. ما هو بيحكي انجليزي ما شاء الله عنه. قال طيب خليني اقوم اسوي لك شاي. لا مشتاق اتمشى معك بالبلد مثل ما كنا نتمشى زمان. يا جميل يسليك، خلينا انا اقوم اسوي لكم شاي يا رب. هلا بطرس والله. مرحبا شباب. السلام عليكم. انا بالفتره الاخيره يا جريس قريت كتب كثير، لطه حسين والملفلوطي والعقاد. ملفلوطي؟ برافو عليك. بس والله العقاد عقدني. ليش؟ انتوا يا المتعلمين اللي قاريين بعمان. خير يا ام لطفي. شفت هالمسخوطه كيف جرى كلبها وراها؟ اتركنا منها يعني. اتركنا. شو استفدنا من علمكم وقراية؟ وهالمسخوطه جرى الكلب، وانتوا حاطين الكلب في حوش الدار؟ يا ام لطفي كل واحد حر بحاله، هسا انت بتحبي حدا يعلق عليكي؟ لا بتضلها بنت بلدنا وبدنا ندير بالنا عليها. امشي. أنا رأيي إنه الصراع بين الدول الاستعمارية أعنف بكثير من الصراع اللي بين الدول الرأسمالية والاشتراكية. هذا صراع شكلي يا فريد. لا أكثر من شكل. بقصد ما الصراع عقاري وما بحتل هامش كبير من استراتيجيات هاي الدول. كاس؟ مش غلط. تفضل. بس يا موسى لا تستهين فيه. قلوب باشا قائد الجيش قبل من أكم من يوم اجتمع مع وجوه العشائر وشيوخ القبائل ونبههم من نوايا أمريكا في زراعة أقسام كبيرة من الصحراء الجنوبية. أنا سمعت في الحكي وقال إذا زرعت هاي الصحراء راح يهجم الجراد من السعودية على أراضينا، وأنا أعتقد إنه هذا الكلام مش مقنع، فالصو. لا يا موسى. الباشا أكد في حديثه وجود الصراع أكثر من مرة. مزبوط، بس مثل ما قلت لك صراع صغير هامشي نقدر نسميه صراع مصالح محدودة، لكن في المجمل الجهتين متفقين، يعني بيضحكوا علينا. قال إيش بورجونا عملاء الأمريكان كأنهم جايين يخلصونا من الإنجليز. يا أخي أنت مش شيوعي، ليش بتناقض بحالك؟ ستالين رفيقكم في آخر كتاب له حدد الصراع وقال إنه راح يكون صراع أعنف من الصراع الموجود ما بين المعسكرين الشرقي والغربي. يا فريد بيك، ستالين قال سيزداد حدة مع الأيام. أنا تفسيري لهالحكي مشروط بشغلة أساسية. إذا قدر المعسكر الإمبريالي إنه يهزم المعسكر الاشتراكي ساعتها راح يتفرغ لنفسه ويلحم بعضه. علشان هيك ما راح يقدر، لأنه الاشتراكية قاعد تنتشر في العالم مثل ما النار بتنتشر في الهشيم. فريد بيك الحق حالك. الحق حالي بإيش؟ التحق في معسكرنا، معسكر الاشتراكية. ليش انتم مش معترفين فيه كاشتراكي؟ معترفين فيك كديمقراطي وكنائب بارز في المعارضة، بس في الاشتراكية عذرنا. أنا اشتراكي أكثر منك. أحيانا وبالحكي بس. أنا نائب ومنتخب من الشعب، يعني حتى أصير اشتراكي لازم أوقع على كشوفاتكم؟ وشو العيب؟ العيب يا أخ موسى إنه الوطنيين اللي مثلي لازم تكون انتماءاتهم لتنظيم داخلي محض، وإلا ما بيكونوا وطنيين. ليش إحنا من وين جايين؟ من القمر؟ لا، أنت جاي من الكرك، بس أفكارك جاية من سيبيريا، لا هي من النقب ولا من الجفر. تيزن مالك؟ ليش هيك بتترفع على ناسك وأهل بلدك؟ ما في أحلى من بساطتهم وطيبتهم. هاي بس كلامهم بايخ وتافه. هاي مش تفاهة، هاي بساطة. بس بمل من كلامهم. أي عندي بيت شعر لقيس بن الملوح أحسن من كل هالسواليف.
لأنه في أدب وفي بلاغة. ما عجبك كلامي ها؟ اسكت، خلينا نسرح بهالمنظر اللي قدامنا. تسرح بيش؟ البحر الميت ولا بالقدس؟ بالقدس. يا ما حكى لي أبوي عنها، يا ما حكى لي عن الفداوية اللي فيها اللي حاربوا، عن الناس كيف انظلمت جوا وما حدا فزع لها. والبحر الميت بيش بتذكرك؟ تتمسخر طبعا. بذكرني أول يوم سبحت فيه، فاتت المي بعيوني، ما كنت عارف إنه المي مالحة هالقد، وعلقت. يا ريت ترجع هذيك الأيام. طب قوم يلا. لا خليني هون، بس على شرط الليلة بتروح معي على الدار. اليوم بقدرش، عندي موعد مهم. موعد ايش؟ اهلا وسهلا. اهلين. هيني اجيت مثل ما وعدتك. اهلين. ولك حلياني يا بنت، شو هالفساتين هاي؟ احمر واخضر، حمرة وبودرة، ولك مش مخليه اشي بنفسك. ماما تعجبي من عندنا. جريس اهلا وسهلا. مساء الخير. كيف سويتها؟ من زمان بدي اسويها يا ام اميرة، بس انت عارفة. من زمان؟ لا خلص انت بعتنا. نسيت. جريس تعال شوف فرشنا الجديد. تعالوا يلا. لا تقول ام اميرة. يلا فوت. يا مبروك هالكنبات. شو هالجفة هاي؟ اول مرة تشوفه؟ اول مرة ولا 10 مرة يعني؟ والله يا جريس قديش صار لك ما جيت لدارنا؟ بيجي شهرين. تدري يوم ما انا شفت جريس بعمان؟ بالله؟ بس هو ما شافني. يمكن كان مدنق راسه مثل عوايده. لا يمه، كان يمشي مع صاحبه. اساسا جريس عنده كثير اصحاب بعمان. الله يرضعك، فضحتنا. وامتى راجع لعمان؟ بكرة. وانا كمان. يعني اخر يوم زرتنا، لو نتفك إننا ما شفناك. بدك تعذريني، شغلت شوي. عنا؟ معك حق. هو مين احنا تمنك تسأل فينا؟ لا، تو الخير والبركة. أميرة، روحي يمه، روحي سوي لنا عشاء. لا أنا تعشيت. كذاب، بعدين أنت وعدتني تتعشى عنا اليوم. يوم تعي نسوي عشاء سوا. روحي هسه، روحي يمه، روحي. زعلتني منك. من يوم اجيت كل ليلة بستنى بتطل علي وما سويتها. نسيتني يا جريس؟ انساكي؟ ايه أنا بنسى روحي ولا بنساكي؟ يمكن انشغلت بخضرة. ايه حسيت حالي تورطت لما حكيت لك عن خضرة. صدقيني ما في اشي بيني وبينها. بعدك بتحبني؟ بحبك ولك بحبك. بس انت ما بتسأل. انت يا سلطانة متجوزة والناس بتحكي، إلك وضعك الخاص. متجوزة؟ هذا نصيبي، أخذ اللي ما بحبه. طيب انت ليش سويتي هيك؟ تدري يا جريس، أنا حبيتك من وقت ما كنت صغير، من قبل ما توعى على الحب، من قبل ما تفهم شو هي المشاعر. كنت تفهم علي. انت حكيتيها، كنت صغير بس كنت استحليكي كثير. تعرفي شو كنت احكي؟ كنت احكي هاي احلى ورا في العالم. كنت مدوخيتني. وأنا من وقتها حبيتك، بس بعد إيش؟ بعد ما كنت متجوزة. كنت تقبل تتجوزني لو ما كنت متجوزة؟ ما أظن، بعدك صغير. ليش انت بتكبري؟ وكنتي شو ما بتكبري شو ما بتكبري تحلمي. وهالحلا رايح على الفاضي، رايح للي ما بيستاهلوا. شفيت؟ فعلا راح للي ما بيستاهلوا، راح للي ما بيقدروا. انت اللي بتستاهله، انت ما اخذت منه اشي.
بدي أشوفك بعمان. كم يوم ونسكن هناك. تسكنوا؟ بشوفك كل يوم إذا بدك. بدك تشتغل هناك؟ إيش؟ مالك؟ بدي أسافر. بدي أروح بيروت. لازم أكمل دراستي. وليش؟ سافر، شوف مستقبلك. سفرة دايمة. صحتين. شو هالطبخات الطيبات هذول؟ لسه ما شفت اشي. أميرة معدلة، بكرة أنو ساعة نازل عمان. صحيح يما، بكره اروح مع جريس. منيح، بياخذكوا عودة وبدلك على الدار اللي شريناها بالمرة. جريس شو قلت؟ شو بده يقول؟ روح يسوي شاي. والله بدي اسوي لك اطيب شاي. تسلمي. أصب لك؟ صبي. طب الشاي؟ خلي أميرة تشربوا لحالها. طول بعمان قبل ما تسافر؟ يعني عبين ما يجيني القبول. معناته بشوفك كتير. من حظي. بدك واسطة أدبر لك؟ انتي؟ تجرب؟ لا، ما بدي اجرب. لسه بكير على الواسطة. يعني الشغلة بوضع طبيعي بتاخذ لها شهر شهرين. هن اللي بشوفك فيهن. مش فاهم. شهر واحد بكفي. ترجمي. قلنا لك مش فاهم. جريس حبيبي، لا تتعلق فيها. ليش؟ أحسن لك. هذا موضوع ما في لزوم تعرفه. ايه بعدين معك تفوتيني هيك متاهة. خلينا باللحظة اللي احنا فيها. يلا تصبح على خير. وانتي من أهل الخير. يلا يلا بس شوي. يلا يلا تصبح على خير. يلا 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 روح.
يما يما حبيبي متى جيت يما؟ هاي دخلتي. شو شايفك نايمة؟ يما قعدت استناك. طب يلا مد ايدك تعشى. لا ما بدي، تعشيت. تعشيت عند مين؟ عند صاحبي. بطرس؟ لا واحد ساكن بالحارة الغربية، ما بتعرفيه. صحتين وعافية يا حبيبي. على قلبك. انت ليش ما تعشيتي؟ أنا قاعد بستناك، معقولة أتعشى لحالي؟ هيك بطلتي لحالك. يلا بدي ايدك اشوف. بطل في نفس يما. هسا انا بدي افتح نفسك وغصبا عنك. يما خلص الله يرضى عليك، ما بدي خلص. طيب خذي هاي من ايدي وخلص. يما الله يرضى عليك، قلت لك خلص. شو بدك تكسفيني يعني؟ هسا بقوم. لا يما هات يما. يعني طول عمرك تطعميني بايدك، ما بيطلعني مرة واحدة اطعميكي؟ يما هسا اكل خلص، هسا اكل. بوعدك اخر مرة بتعشى فيها برا البيت وانا هون. لا يما يا حبيبي لا، صحتين وعافية. يا نمر يا ابو عين حمراء، يلي كلامك بيع وشراء، يا مربي قليلات الحياة، أهل البلاء مكثر عدمكم، حجاج مكة خير منكم، شهرين والثالث لفوق، يا نمر يا ابو عين حمراء. يما حبيبي شو بتساوي؟ بتونس يما. هي هيك العالم تتونس؟ شو اسوي يما؟ شو اسوي اذا النوم مجافيني؟ خلنا نوح مشان خاطر ابوك. هو المرحوم طلب منك انك تنوحي عشان ترضي خاطره؟ كل ليلة يما، كل ليلة اسمع بنات غيث يبكن. يما شو هالسواليف هاي؟ شو بنات غيث ومش بنات غيث؟ في اشي بالدنيا اسمه بنات غيث؟ لا في يما، سمعتهم وقت ما مات اخوك، وسمعتهم وقت ما مات ابوك. يما هذا الحكي مش صحيح، مش مزبوط. بدك تسافر يما؟ كيف بدك اسافر واتركك بهالحالة؟ كل شوي طالع لهون تنوحي. لا يما لا، سافر يا حبيبي، سافر الله يرضى عليك، روح الله معك، سافر وتعلم، الله معك يا حبيبي، بس دير بالك على حالك. وبتطول بعمان؟ يعني اسبوعين ثلاثة قبل ما اخلص معاملات السفر. بشوفك قبل ما تسافر لبيروت. اذا كنت هون بشوفك. ما بدي اروح، خلصت مدرسة. طيب شو بدك تعمل بعد المدرسة؟ شو بدي اساوي؟ ولا شيء. يعني يالك لولا المصاري كان سافرت مثلك ودرست. ما بتعرف، يمكن يكون حظك احسن من حظي. بتواسيني يعني؟ لا بواسيك ولا اشي. الواحد فينا ما بيعرف اذا كان رايح لطريق السعادة ولا لطريق البلا والشقا. بيروت شقا وبلا. بقصد يعني لا تقصد ولا على بالك، شو ما كان السفر يكون احسن من القعد في البلد. هسا تقلبليش اياها نكد. جاي اودعك واسألك اذا بتوصي على اشي ولا لا. سلامتك، ما بدي شي. عن جد بحكي. وانا كمان بوصي بسلامتك. يا الله تسهل احسن ما تتاخر على السيارة. بإيش سارح؟ ولا بيشي. بس نصل عمان ضلك معود مشان يدلك على الدار.
بتعرف اني بعدني ما شفتها؟ عن جد؟ والله. باخذك عليها. لا لما تجي ماما. ماما يكسر خاطرك. خاطرك انت. تؤمري يكسر خاطري، يكسر خاطري انا يا ست أميرة. حسس حسس، شوف ما انا عم شعر. ليش تضحكي؟ عليك. علي انا؟ يا زلمه شو بدك فيها؟ طلع قدامك. وانت ليش خايف؟ ما باخذ الروح الا اللي سواها. افرض عملت حادث والله ما اخذ روحك، ما بدك تعيش طول حياتك معتوه. فال الله ولا فالك، ولا عليك ما تفش عكيك. يا زلمه ما تطلع قدامك. يا زلمه لا تخاف، انا بشوف من كل ناح من راسي، وين ما درت راسي بشوف. وين بدك تحطه هذا؟ بدبره. وين بدك تدبره يا زلمه؟ بدبره يا اخي، وانت حامله على كتافك؟ عودي. ها تنساش سيارتك خصوصي يا سبت تخالف. ما تخاف علي، بدبر حالي. يا زلمه فيش وسع، وين بدك تدبره؟ وين بدك تحطه؟ انتوا لزوا شوي على بعض، لزي، ما انت شايفه مثل عود الخزران، لزوا شوي وبطلع بجنب. خلص يا عودة، اطلع. عودي طلع فيه. خلص انا بعوضك. ما سقل دمك. خلص يا لطيف. ماشي. نزلني هون يا عودة، نزلني هون. ليش بدك تنزلي هون؟ بدي اشتري اغراض. شو هالاغراض اللي بدك تشتريها؟ مش شغلك. مش شغلي. خلينا نشوفك يا جريس. ماشي. يلا باي. شوفي، خليكي واخذك اوريك الدار اللي بدنا نسكن فيها. لازم نشوفها هسه؟ المفاتيح بجيبتي. خلص بعدين. طيب اسمعي، بمر عليك القصر باخذك معي. اي خليها لبكره عاد. ماشي، بكره مثل ما بدي. يلا عمي توكل على الله، بقي اخر. يلا توكل. يا زلمه مكثر غلبة هالبنت، امها بريتني فيها، مثل تقول اني ابوها وامها كاين. ليش وين ابوها؟ ابوها له شهرين ما دخل الدار. هو مفكر يسكن هون؟ لا شو يسكن هون؟ لا هو ساكن هون. هاي شايفها؟ هاي؟ بقيتها مرتبة. شو مرتبة؟ والله بيك ولا باشا ما بطلع له مثلها. خلاص دليتها؟ خلاص يلا توكل امشي. يلا. أميرة؟ وين كنتي؟ وين هالغيبة؟ عند الحبايب. أنو حبايب؟ حبايب ما تعرفهم. طيب فوتي شوي تفضلي. لا بدي أروح. شو هذا اللي معك؟ هذا كلب. يا عيني شو هالكلب الحلو هذا. شايف ما أحلاه؟ بجنن. تفضلي فوتي أفرجيك على بيتي. هيا شايفته. هو مبين هيك، فوتي شوفي من جوا. ليش من جوا؟ لأني محضر لك هدية. صحيح ولا تكذب؟ لا جربي. تفضلي فوتي شرفي.
جرجس، كنا بسيرتك انا وشفيق. هو اجا؟ جوا. شو جايب لي هديه؟ هذول ممكن. اهلا جرجس. انا جبت لكم قهوه. يعني الا تسبقني؟ هاي كل يوم وما عملتش فيه شيء. ولا شيء؟ ولا شيء. وخالد؟ وخالد برضه لسه من شوي كنا بسيرتك. قال لي بس بايش؟ سياسه؟ لا شو سياسه، صاحبات جداد. شرفها؟ شرفي. اليوم؟ مش اليوم، بكره، وبالمره بنجيب الوزن. طيب خش على التفاصيل. شو؟ خلص حكيت لك بكره، انت احكي لي قضيت لك كم يوم حلوات؟ قضيتها كم من يوم حلوات وبدون سياسه. الشخص الوحيد اللي حكيت معه سياسي اعذر مين؟ امي، ام عيسى. معك حق، هلا ايام ما حدش بيقدر يحكي سياسه الا مع امه، وبده يكون حريص كمان بلا ما تطلع مخبر. عرفت ايش صار؟ شو؟ حل العصبه. عصبة ايش؟ عصبه التحرر الوطني. هذا حكي قديم، المهم شكلوا الحزب. اللجنه المركزيه قررت ضم الحزبين تحت اسم الحزب الشيوعي الاردني، يعني هسه حزب الضفتين. احسن. بعدين شو عصبة التحرر الوطني؟ اصلا الاسم كله ملوش علاقه بالشيوعيه. هذا الاسم كان كله لنواحي امنيه. شو امنيه ومش امنيه؟ على اساس الحكومه غايبه فيلي، ما هي عرفانه في كل شيء. بعدين كلياتنا كنا نحكي عنهم حزب، حتى وهم عصبه. احلى قهوه لاحلى جريس. بس دير بالك، هاي قهوه الضيف. بس بعد شوي انت بتسوي القهوه. ماشي موافق. هي الاشتراكيه حكي وبس؟ بلا تحكي له عن الشخص المهم اللي قابلته. مين هذا؟ عضو مكتب سياسي بالحزب. اول ما شفته قلت بعقلي حراث ولابس بدله، بس كان بيحكي كثير خرمداني. المهم اسمع شو قال. الهدف يا رفيق سحق حلف الإقطاع بين الاستعمار وكبار المحتكرين، وعزل نفوذ البرجوازية الكبيرة وإرغامها على تحالف الطبقة العاملة مع الفلاحين ضد العدو الرئيسي. طبعا أنا قلت له ليش ما نختصر الطريق يا رفيق ونقوم بعملية اغتيالات مشان ننظف البلد ويستلم الحزب الشيوعي. تعرف شو قال لي؟ نحن لا نؤمن بالاغتيال السياسي. معه حق، احنا ضد الاغتيالات، ضد اغتيال أي شخصية في السلطة. أوف، ليش؟ لأن السلطة مش أشخاص، السلطة نظام، والنظام ممكن اسقاطه بس ما ممكن اغتياله. هسه مالنا ومال هالحكي. المهم اللي فكرته حراث ببدله كان معه حرس. حرس شو؟ شفته بعيني، مبين من شكله، من الطريقة اللي واقف فيها. حرس مسلح؟ معناته هذا بده يكون واحد كثير مهم بالحزب. بس أنا معلوماتي إنه الحزب ما عندهم سلاح. دخلك شو اسمه عضو هالمكتب السياسي هذا؟ ولا كمان سر؟ طبعا، ما أنت عارف إنه حزبنا سري. طيب ما أنا من الحزب. أنت مرشح وبس، أنت ويوسف. شو يعني؟ أنا بعدني لسه؟ أنت اللي ما طلبت بشكل جدي. يا أخي أخر روحتك بيروت وخذ العضوية. بديش أخر رحت على بيروت، أصلا بيروت فيها حزب وراح أصير عضو عندهم. أهلا وسهلا. تشربي؟ لا شكرا. جربي اشرب. ما بشرب منه. أنت عارفة شو هذا؟ معلوم عارفة. مش قليلة. أمورة، أسألك سؤال. أنت بتفكري تتجوزي؟ اسأل الماما. لا أنا قصدي يعني إذا إجاكي عريس كيف بتحب يكون؟ بحبه يكون أحلى منك. طبعا أكيد أحلى مني، ليش أنا حلو؟ لا أنا قصدت يعني زلمة عادي ولا بيك؟ معلوم البيك أحسن. طب واللي باخذك عند بيك؟ بيك وإيده طايلة وأي شيء بتطلبيه أبدا بصير. كيف يعني تاخذني؟ يعني بوديك لعنده. عارفة ليش؟ ليش؟ لأنه بده يشوفك. ليش هو بيعرفني؟ بيعرفك طبعا، ما أنا حكيت له عنك كثير وقال لي وينها؟ أنا نفسي أشوفها. شو رأيك؟ أبصر، بيجوز وبيجوز لا. طيب اشربي. أنت جربي، اشربي شوي. هيك بتشربي كمان كاس؟ كمان. يا زلمه مالك مزعوج؟ مش مزعوج ولا شيء، بالعكس متفاجئ. شو مش فاهم؟ يعني انه الحزب عنده سلاح، بقول لك عنده مسدسات واسلحه اوتوماتيكيه وبيقولوا متفجرات كمان. يا سلام، وحضرتك بتأيد هالحكي؟ طبعا. يا جريس طول عمرك بتحكي انه الفكر اداة تغيير. بس اذا كان معاه سلاح بيكون التغيير اسرع. يا صاحبي في ناس اذا بتختالهم تختصر الطريق. كلامك خطير يا جريس وعكس افكار الحزب تماما.
سيدي اعتبره كلامه بس. ما هو لهسه كلام، بس اذا بصير واقع بكون واقع خطير. يا جريس التغيير لازم يصير من غير عنف، وانت بتعرف مزبوط انه اي اشي بيصير بالعنف او بتحصل بالعنف ما بدوم ولا بيستمر. طيب شو رايك انت بالثوره البلشفيه؟ عنف ولا مش عنف؟ انت قاعد تحكي عن الثوره البلشفيه، ثوره شعبيه، واحنا قاعدين بنحكي عن تغيير يا زلمه، تغيير سلمي. يعني انت بتعتقد بانه السلطه استراتيجيتها سلميه؟ بعتقد انهم مسكرين الباب. طبعا سلميه. والاعتقالات اللي بتصير سلميه برضه؟ الاعتقال اعتقال والتصفيه تصفيه. انت هيك بدافع عن السلطه؟ بالعكس، بدافع عن الفكر اللي احنا حاملينه وتعلمناه. ايوه فريد بيك، شو عامل؟ مين؟ الرفيق موسى. سلم لي عليه. اسمع، شو عندك بكره؟ بعد الظهر. بديش اقول لك ليش. انت حضر لي حالك وبس. طب احكي يا بني ادم، احكي، شو مالك؟ احكي. قولوا له يحكي احسن له، لانه كل ما حكى بورط حاله اكثر. موسى افندي بيقول لك لا تحكي كثير، لانه كل ما بتحكي بتورط حالك اكثر يا انفصالي. قول للي عندك الانفصالي احسن من اللي برمي حاله في احضان الصهيوني هنري كورييل. طيب والمهم؟ دائما بتقول لي يا كذاب يا نصاب. لا، هالمرة بدي اجيب لك اياها. عندك تجيبها لهون؟ طبعا، بس انت فرغ لي حالك بكره بعد الظهر ولا تعطي مواعيد لحدا. واسمع، اوعك تجيب سيره للي عندك هذا، فاهم؟ حاضر. يا مع السلامه. ماشي. شو بده لفندي؟ لا شغله خاصه بينه وبينه. بصحتك. هذا المسدس اللي بايدك بسموه 38 الطاحوني. طيب قديش بيجيب هذا؟ يعني 350 متر. اوف، هذا مرتب. والله ما انا عارف يا خالي، انت ما لقيت شغله غير هالشغله؟ شو بدي اسوي يا جريس؟ تعرف 15 سنه يا خالي وانا عايش بين سلاح. تعاملت مع اكثر من صنف ونوع، عايشنا وعايشته. لما رجعت من فلسطين وتجوزت حسيت انه في شيء ناقصني، وزي ما انت شايف فتحت هذا المحل. بس انت باروتك عندك مش هيك يا خال؟ باروتي والرصاص والفشك وجناد كمان. ليكون بعدك بتفكر بفلسطين. والتفكير بفلسطين يخلص. ليكون في اشي؟ لا يا خالي، ما في اشي، ما في اشي ابدا. انا حاط راسي بهالشغله وخلص. بس يعني كان ممكن تشتغل اشي ثاني. شغله ثانيه؟ مثل ايش يا خالي؟ يعني تشتغل سياسه مثلا. السياسه كلها كذب بكذب. هسا سياسه كذب بكذب ولا شو؟ يا خالي السياسه صنعه، مهنه، احتراف. بس راس مالها الكذب. هاي وجهه نظرك، وانا بتخيل انه منطقي صحيح يا خالي. السياسه لما تكون مستورده بتكون نظرياتها جاهزه ومفبركه. كل العالم تلعب سياسه، كله بياخذ من بعضه. اسمعني يا خالي، انا عالم على قدي، لا بتحمل لا قرضه ولا دين. طيب هذا السلاح لمين بتباع؟ بعدني ما استفتحت، لكن في كلام على قطعه. يعني بقصد مين اللي بيشتريه؟ اللي بيشتريه بكوات وبشوات وتجار كبار. لسه مش فاهم قصدي. بقصد فهمت عليك يا خالي. السلاح اللي بنبيعه لازم يكون مرخص وله سجل، واذا واحد بده يحمل قطعه سلاح على خصره لازم يكون عنده موافقه امنيه، والهدف من السلاح الحمايه الشخصيه وبس. طيب ممكن تبيع من تحت لتحت؟ ممكن ابيع، بس ما قلت لي ليش بدك قطعه؟ بتبيعني؟ طبعا لا. ليش؟
لأنه أنت سلاحك هسا دراستك ودفاترك وعلمك وبس. مع انه كلامك بسيط بس كله حكم. شو قصدك بالبساطة؟ ومالها البساطة يا خال؟ ولك أنا فاهم عليك مليح، فاهم عليك مليح. أنت اللي براسك لا دراسة ولا دفاتر ولا علم، أنت في شغلات ثانية وبتخوف. يلا يلا قوم. وين؟ بدنا نسكر هالمحل ونتغدى. لا معلش أنا لازم أروح. أنت لازم تيجي عندي اليوم. بزورك بعدين. وأنت يا خال لازم تزورني بداري. ما قلت لي أنت وين قاعد هسا؟ مع واحد صاحبي بدلك على الدار سهلة. طب ليش ما تيجي عندي؟ لا اسمح لي يا خال، هسا أنت من حزب المتزوجين وأنا من حزب العزبية، اثنين نزبطش نتفقش. لا عاد كل واحد وحزبه، ويا خوفي من حزبك أنت.